ابن حضرتك او ابن حضرتك ما بياكلش كويس، ما عندهوش شهية للاكل. اسباب ضعف الشهية او فقد الشهية عند الاطفال وعند الشباب في السن الصغير اللي هو سن المدرسة. بمناسبة المدارس عاملين لكم الحلقة دي، يا ترى ليه ابني مش عايز ياكل او بنتي ملهاش نفس للاكل؟ لو الموضوع ده يهمك ويهمك تعالوا كده نشوف مع بعض. ورجعنا لكم تاني، معاكم دكتور ماجد المنقبادي، اخوكم بكالوريوس طب عين شمس سنه 91، ماجستير من المانيا سنه 99. يا ريت لو انتوا اول مره تشرفونا تشتركوا في القناه وتكتبوا لنا تعليق، تعملوا لنا لايك يشجعنا نعمل لكم فيديوهات تانية لو انتوا فعلا مهتمين بصحه اسرتكم وعايزين المعلومات الطبيه توصل لكم. ارجع للموضوع، يا ترى ايه اسباب فقد الشهيه عند الاطفال؟ الاول عايز اقول لكم ان دي الحلقه الثالثه بمناسبه المدارس. عملنا حلقة عن الأكلات اللي احنا نأكلها لأطفالنا ونطبخها لأطفالنا في السندوتشات أو غيره في المدرسة، دي كانت الحلقة الأولى. والحلقة الثانية عملنا على نصايح طبية هامة جدا بالنسبة لأطفال المدارس. إيه بقى موضوع فقد الشهية ده؟ الأول عايز أطمنكم، الحقيقة لو إن الطفل وزنه طبيعي وبياكل شوية، ده مش فقد شهية أو خمول. وعايز أقول لكم حاجة مهمة جدا كان من أول فيديو، مفيش حاجة اسمها دواء فاتح للشهية، ده كان زمان واتلغى، احنا صغيرين كان موجود، ولكن ثبت علميا انه بيأثر على مراكز الجوع والشبع في المخ، فبالتالي تأثير خطير جدا وممكن يعمل مشكلة طول العمر. فاحنا نتفادى هذا مع الطفل، لكن في حاجات طبيعية تفتح الشهية وهنتكلم عليها. طيب ايه بقى الاسباب اللي بتؤدي الى ان الطفل يبقى نفسه مسدودة؟ هنقسمهم اولا لعادات غذائية سيئة، ثانيا لعادات نفسية ومشاكل نفسية، ثالثا لمشاكل طبية اللي هو تخصصنا. نمرة واحد العادات الغذائية السيئة، وده ثبت في بحث ألماني ان الأطعمة المعبأة أو المحفوظة زي الإندومي مثلا بتسد نفس الطفل، لا سيما لو كلها في سناكس قبل الوجبات، والسناكس عموما ابعدي طفلك عنها. نمرة اتنين الحلويات والسكريات وما أكثرها في وطننا العربي. الطفل ياكل شوكولاتة في المدرسة وبعد ساعة زي يتغدى، لا طبعا، هو حصل انه ايه، نسبة السكر زادت جدا في الجسم، حصل عنده شعور بالشبع، غير المشاكل التانية اللي السكر بيعملها على المدى البعيد وعلى المدى القريب، لدرجة ان الاطفال ممكن جدا يحصل معاهم سكر من النوع الاول او يجي لهم سمنة ومشاكل كتيرة من السكريات. واحنا عندنا مشكلة في الموضوع ده، خلي السكريات دي حالة وخليها فواكه احسن. نمرة 3 عدم تناول الطفل الأطعمة المغذية اللي جسمه بيحتاجها، اللي هي بقى الفواكه والخضروات واللبن والمكسرات، وعملنا حلقة مخصوص بالتفصيل عن هذا الموضوع، اللي ما شافهاش اللي هي الحلقة الأولى، حط لكم الرابط بتاعها. آخر حاجة مهمة جدا تناول المشروبات الغازية، الحاجات بقى اللي هي ايه فيها مليانة صودا والفاست فود والشيبسي والحاجات كلها اللي بتسد النفس، دي أسباب العادات الغذائية السيئة. تاني حاجة الأسباب النفسية البحتة، ودي للأسف عادات منتشرة جدا في الوطن العربي. الطفل بياكل وهو بيتفرج التلفزيون، بياكل وهو بيلعب على الموبايل، ما بيلعبش رياضة، ما بيتنشطش، ما بيسخنش، ما بيجوعش عشان ما بيجريش كتير. النقطة التانية في الموضوع ده النفسي، عدم حصول الطفل على ساعات نوم كويسة، بيحصل له ان هو بيلاقي صعوبة في النوم، وده ممكن يدخله في اكتئاب. نمرة 4 بيئة البيت وبيئة الأكل. هتقول لي ازاي يا دكتور؟ لو البيت نظيف وجميل والطفل ما حصلوش ملل منه، الاكل بيتغير بيتنوع. عملنا حلقه عن التوابل اللي تتحط في الاكل عشان تعرفي الحاجات اللي تفتح نفس الطفل، وهنتكلم في الحلقه اللي جايه عن العلاج، عن الاكلات اللي انت ممكن تحطها له تفتح نفسه بيها. لان الطفل كده بيتضايق، لما بيتضايق وحس ان الاكل مش لذيذ، الاكل هو الرز ني مش عارف ايه، الطريقه الجميله والشكل الجميل، العين بتاكل قبل البق، eye eats before the mouth. فلو الاكل شكله جميل هياكل كويس. نمرة 3 ونقطة مهمة جدا بتأثر على الناحية النفسية، ان الطفل متعرض لضغط وتوتر، بيت فيه مشاكل، راجل ومراته بيزعقوا ببعض، حالة طلاق، وفاة احد الاقارب او الاخوات او كده، ده بيأثر طبعا على طول على الهرمونات. اخر نقطة فيها دلع شوية، ان انا انوع له في الاكل، يعني ما ادوش نفس الاكل،
لان نفس الاكل بيحصل له ملل. نمرة 6، لو الطفل مش سعيد في المدرسة، متضايق، الابلة مش كويسة، الاستاذ بيضربه، ده ممكن يدخله في اكتئاب. واحنا عندنا مشكلة في الوطن العربي ان احنا مش عارفين نفرق بين الاكتئاب وبين الحزن. تالت حاجة الاسباب بقى في التخصص، الاسباب الطبية البحتة. اسباب الطبية البحتة ممكن الطفل يكون عنده حساسية في التذوق، دي نادرة صحيح، لكن مراكز التذوق في سطح اللسان بالذات في الاطفال ممكن الاكل يعجبه ده ما يعجبوش، نوع يعجبه ما يعجبوش، انت مش عارفه ليه ما بيعجبوش، لكن مراكز التذوق عنده بالنسبه للاكله دي مش موجوده او ضعيفه. نمره 2، اضطرابات الجهاز الهضمي عموما والامعاء خصوصا. لو الطفل عنده مشكله، لو بيستفرغ كتير، لو بيجيله اسهال وامساك كتير، فده محتاج استشاره الطبيب، لان طبعا ممكن يبقى في مشاكل في الجهاز الهضمي زي انواع من البكتيريا او الطفيليات والديدان، ودي نقطه مهمه جدا في وطننا العربي. لو عملت تحليل براز للطفل وطلع عنده دوده، يبقى هو ده السبب الاساسي اللي نفسه مسدوده بيه. نمره 3 في الاسباب الطبيه الانيميا. فقر الدم من اكتر الاسباب بتاعت فقدان الشهيه، بالذات بيجي للاطفال نتيجه للتغذيه الغير صحيه اللي بيحصلوا عليها، وهنتكلم عن النقطه دي. نمره 4، اضطرابات الغده الدرقيه بالذات في الاطفال، لان احنا ما بنكتشفش الموضوع ده بسهوله. ممكن الهرمونات بتاعه الثيرويد اللي هي الغده الدرقيه مش موجوده كويس او موجوده زياده او ناقصه، يعمل لنا مشكله ويخلي الطفل نفسه مسدوده. نمره 5، ودي شائعه جدا جدا بقى، ان الطفل لو عنده اعراض ومريض، احنا لما الكبار لو واحد مريض مش هياكل كويس، كذلك الاطفال والشباب الصغيرين لو عنده مشكله في الحلق، في الاذن الوسطى، امراض الى اخره، او عنده اعراض برد زي حمى، برد، اسهال، قيء، طبعا هيبقى نفسه مسدوده، وده هيعمل فقدان مؤقت للشهيه مش فقدان نهائي. نمره 6، نفس الكلام، لو الطفل لسه متعافي من مرض معين، الطبيعي والاطفال الحمد لله بيرجعوا بسرعه لاكلهم وطبيعتهم، لكن لو خد وقت شويه او عنده مشكله مثلا مش ضايق طعم الاكل، فاكرين انتوا فقدان حاسه التذوق والشم ايام الكورونا، لو ابتدى ان هو ياثر عليه طعم الطعام مش كويس، وبالتالي مش هياكل كويس، هتبقى نفسه مسدوده. نمره 7، الحساسيه ضد بعض انواع الاكل. احنا ممكن نكتشف ان الطفل ده مش بياكل، لما بياكل لبن بيتعب، بيجي له قيء، بيتعب. طب لا اصله عنده حساسيه ضد اللبن، عنده حساسيه ضد الجلوتين، عنده حساسيه ضد اي نوع من انواع الاكل. وخلي بالكم الحساسيه ما بتبقاش حساسيه في الجسم كله، ممكن يبقى طفل عنده حساسيه ضد الطماطم مش ضد البيض، ضد اللبن مش حساسيه يبقى عنده حساسيه كل حاجه، لا. اخر حاجه، لو معامل النمو عنده بطيء، وده طبعا لو الطفل زي ما قلنا وزنه كويس ما نقلقش. افرض بقى حصل ان الوزن نقص مره واحده او الوزن نقص بالتدريج، فده بقى كده في مشكله في النمو وفي هرمونات النمو، بننصح استشاري الاطفال او طبيب الاطفال. يبقى كده احنا استعرضنا الثلاث حاجات: العادات الغذائيه السيئه، الاسباب النفسيه، والامراض والاسباب الطبيه. طب ايه بقى علاج فقدان الشهيه؟ ده اللي هنعرفه في الحلقه الجايه. مستني اسئلتكم في هذا الموضوع المهم جدا، ولايكاتكم واستفساراتكم. كان معكم ماجد المنقبادي، طب وتنميه بشريه.